انا بيدي كنبقى حيران. علاش الطواليطات ما بغيتش نعرف علاش الطواليطات ما كتعملوهمش، اولا الا كانوا كتشدوهم. هذا هو السؤال اللي كيحيرني. ودابا مثلا حنايا فين واقفين قدام قصر الملك، راه هو قدام قصر الملك، وانتم هذا الموطع هذا من الاثار وكذا وهذا، وحاشاكم هنايا كيجيو الناس كتقضي حاجة هنا، كيكونوا بالليل كذا. شني كتبغيو دابا؟ شني كنشوف انا هذا ماشي المنكر، شني هادشي هذا؟ فين هاد المسؤولين؟ فين هاد الناس هذا اللي مكلفة على هادشي هذايا؟ يعني شني هادشي هذا؟ انا ما بغيتش نعرف واش يعني نتوما داخلين على المشاريع ما نعدلوا لا طواليطات لا والو، نعدلوا غير فين يجلسوا الناس وكذا وهذاك. وانا باش تجيبني انا نروح الموطع ونجلس فيه ونتنزه ونشوف الدنيا وهذاك، راه ضروري خصك تخمم لي عاود. انا ملي نتزير نمشي عاود نقضي حاجة، راه رجعنا كنحشموا كنجوزوا قدام الناس اصاحبي هدايا. والله الا كتحشم قسما بالله الا كتحشم. واللي كيقولوا داخلين على كاس العالم، فهمتي؟ تينا داخل على كاس العالم ما مشي الطواليطات، شمن كاس العالم هذا؟ دابا الان ما كايناش مراحل عموميه، وكنطالبوا بهذه المراحل العمومية تكون، لان كنشوفوا الناس يعني كتحصر يعني داخل هذه المدينة من اطفال ونساء ورجال وكذلك والسياح، وهذه مدينة سياحية. كتبقى جالسة هي ولادها، ولدها كيتحصر ولا هذيك، mais هيدا باش ما غيمأخا، فهمتي؟ هيدا باش ما غيباج على الله. كتمشي كتهبط له الصاول اللي حاشاك قدام عباد الله، ويا هذاك كيقضي حاجة، فهمتي؟ كيقضي حاجة قدام امام المال، ايدا باش بنادم بقى الله الله. يعني كنا عاملوها مراحل عموميه بحال شغل كازا، بحال شغل دابا طابط الخوات مشينا، انا جيت منها بد مشينا الخوات دخ، قول لك عقلك عايش لندن، شنو الناس ديالها عاود ما كايناش الثقافة. هذه مدينة الثقافة فيها كلشي، شنو كدا ناقصه المراحل، ناقصه بزاف د الحاجات. اسمعني، والاخص كتقولوا انتم السياحة يا بان تو السياح، قول لي السياح فين غيمشي؟ ملي غيتزير فين غيمشي؟ يلا جا عندنا الكاوري وكذا ورحبنا به وكذا وبلد المغرب وكذا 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 وكذا، ملي غيتزير خصو يرجع للاوطيل اللي كرا فيه مع فاين باش عاود يدخل للطواليت، عاود يخرج يكمل باس. واش هادي سياحة؟ واش هيدا غندخلوا السياح ولا؟ وغيجي غير النهار الاول غيشوف هاد المنظر غيعلق بحالو، كتفهمني؟ يعني هادشي ما يقدرش يكون. وكنزيد ناكد ضروري خصنا الطواليطات ضروري خصهم يكونوا هادوما من الاساس. نحشموا نقولوا حنا في 2024 داخلين على المونديال كنطلبوا الطواليطات، حشومه صح. اللهم هذا منكر. هي مدينة سياحية وكتهتم بالنظافة وكذا، كنشوفوا الاشغال اللي كاينه دابا ديال النظافة يعني كيشطبوا، ولكن كنلقاو الحيوط هنا كلهم عامرين النسمه ديال البول والازبال وهذا. وفي هذا المكان هنايا كما كنشوفوا هنايا راه كاين المواطع موسخين هنايا، وبيبان الحوانات موسخين بزاف ديال القنوت. يعني كنشوف كنلاحظ يعني الجماعة الحضارية هنايا يعني بحال اللي عاجزه على هذه النظافة هذه، والنظافة ما بقاتش في الاشخاص يعني جمع النفايات ديال الزبل، ولكن هاد الاوساخ ديال القاذورات ديال الناس اللي اخو كيتحصر كيمشي. المقاهي لا تكفي، كل واحد والظروف ديالو. المحلات التجارية حتى هما عاود عندهم حقهم في هاد المراحل العمومية. المحلات التجارية اللي كاين اللي ما عندوش. يعني انا بدي كنتساءل علاش هادشي هدايا. دابا كنجبروا مثلا متنزهات فيه المواطع الالعاب، المهم فيه كثر يعني يكثروا الناس بزاف وكذا. يعني هاد المواطع هادوما، هاد المتنزهات هادوما، يعني على الاقل خصها تكون غير واحد الطواليت، هادي والو غير واحد الطواليت بعدا على الاقل يا. وكنشوفوا مثلا بحال الجهة ديالنا باركيت حمادي هدايا، شنو مسمي هاد الساحة الفدان هادية، يعني الساحة ما شاء الله داكشي كبير، متنزه كذا، كيجيو السياح، كيجيو الاجانب، كيجيو كذا، ومشروع ضخم، وكاينه كتبان بان ميزانية صحيحه دخلت تما، والطواليت ما كايناش. شو شحال صرفوا بيرو الطواليت ما عملوهاش. بالنسبة الا الاوقات ديال الصلاة، الانسان اللي كيصلي كيمشي للجامع يتوضا ويصلي، ولكن الناحية السياحية وهذا يعني قلب هذه المدينة كنشوفوا كاين غياب ديال المراحل، وكاين مشكل كبير كاين، يعني كنلاحظوا الناس كتعاني من هذه القضية هذه. جريدة بريس تطوان، 15 سنة من المهنية، 15 سنة من الرياده. بريس تطوان، أول جريدة إلكترونية ترى النور بمدينة تطوان.